السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم واحد الكنز زويون. الناس اللي ما تقطعتش منه الكحبة او السعال تيكحب بالليل بزاف، واحد العلاج زويون ساهل. جيب 3 ديال الثومات، ثلاثة بحال هادو، شدهم قردهم مزيان. ملي تبغي تنعس بالليل قردهم مزيان، كولهم، تبع عليهم كويس ديال الماء وشربهم مده ديال 3 ايام. ما يبقاش فيك الكحبه باذن الله تعالى. باش ما تبقاش فيك الريحه، كل تفيفيحه من مور الثومه، وهاد الكحبه هذه باذن الله تعالى ما غتبقاش فيك. شربتي السيروات، ما خليتي، ما كليتي، ما بغاش تقطع. 3 ديال الثومات خضرين، استعملهم باذن الله تعالى دقه ببطله مده ديال 3 ايام، الكحبه تمشي منك. ولا عجبك هذا الفيديو هذا، شارك في القناه ديالي، والله يجازيكم بخير.